السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رمضان مبارك سعيد، كل عام وانتم بخير. على بلاد رمضان يدخل عليكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيتوا ان شاء الله. مرحبا بكم عندي في قناة يوميات رشرش. مرحبا والف مرحبا. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم الحريرة على الطريقة ديالي. تابعوا معايا المقادير وطريقة التحضير. بسم الله على بركة الله. نبدا معكم في المقادير. المقادير عندي هنايا المعدنوس، عندي القزبر مقطعين، عندي الكرامس، عندي هنايا الحمص فازك، وعندي حبه كبيرة ديال البصله مقطعه قطع صغيرة، عندي معلقه صغيرة ديال السمن، عندي هنايا جوج معالق كبار ديال الروز. الروز تيبقى اختياري، اللي بغى يديرو اللي مبغاش ما يديروش. عندي جوج معالق ديال الشعرية، عندي هنايا جوج معالق ديال العدس. في التوابل عندي معلقه صغيرة ديال الخرقوم، نص معلقه صغيرة ديال البزار، معلقه صغيرة ديال السكنجبير، وعندي هنايا عندي ربع كاس ديال زيت الزيتون مخلط مع زيت النباتية. هنايا عندي قطعه ديال اللحم، وواحد جوج عظومه. هنايا عندي مطيشه غادي نطيبها مزيان. ملي طابت دابا غادي نصفيها، نحيد من هذيك الزريعه. دابا هي مطيشه طحنتها. انا عندي مطيشه حمراء، عندي هنايا معلقه كبيرة ديال الصلصه ديال المطيشه. هنايا عندي القزبر والكرافس، هذا عندي مثل الاخر. باش غادي ندور الحريره ندورها بالشوفان. الشوفان غادي نطحنو. هنا عندي زلافه صغيرة. دابا غادي نشحرها مزيان، عاد نزيد المطايب ونزيدها الحمص. دابا هي الحريره طابت، دابا غادي ندور الحمص طاب. دابا درت مطيشه ودرت الروز، درت الشوفان، درت العدس، باقي ليا القزبر والكراوس والشعريه. عندنا حتى الاخر غادي نديرو زيت الشعرية. غادي نبقى نحرك باش ما تلصقش. دابا الحريره طابت، مبقاتش في هذيك الكشكوشه. دابا غادي نزيد هذاك شوية ديال الكراوس والقزبر. وهنايا عندي واحد المخمرات كنطيبهم، تعجبني المخمر في رمضان. خليتهم تخمروا مزيان حتى نطيبهم. دابا غادي نطفي عليها. دابا هو الشكل النهائي ديال الحريره. نتمنى تعجبكم، ولا عجبتكم ما تنساونيش من لايك واشتراك والتعاليق الزوينة اللي كتشجعوني بها. رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. مع السلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله.